هاي ولا هاي ولا هاي؟ بتعرفي شو؟ ثلاثتهم سوا، ثلاثتهم سوا بدي ربحهم لمتابعينا. طيب شو بدهم يعملوا لحتى يربحوا هالثلاث هدايا؟ رح قلكم. أول شي بدكم تعملوا follow إذا ما كنتوا عاملين. تاني شي بدكم تعملوا share لهيدا الفيديو لخمسة من أصحابكم. بدكم تكبسوا على ال like وبدكم تحزروا هالحزورة اللي هي تحزر؟ يلا. يلا. نحن بأي تاريخ بلش ال summer camp؟ لحظة بس، إن كيف بدهم يعرفوا؟ رح قلكم. تنزلوا على الفيديوهات لتحت تلاقوا الإجابة بفيديو من الفيديوهات. وبتكتبوا بال comment ونحن رح نعمل سحب قرعة ونربح 3 أشخاص. حبيتوا الفكرة؟ أنا أول وحدة حشارك.